وسبحوه بكرة وأصيلا صدق الله العظيم। तशरीफ़ लाते हैं सुहेब शरीफ। من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا ربنا هب لنا من أزواجنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها
خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. صدق الله العظيم. जी तशरीफ़ लाते हैं मोहम्मद साकिब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. وعلى جنوب
سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. बारकल्लाहु फीकुम। तशरीफ़ लाते हैं सनाउल्लाह। ये कर सब इनाम अपना वसूल कर लीजिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم صدق الله العظيم बारकल्लाहु फ़ीकुम। तशरीफ़ लाते हैं हमज़ा अब्दुल हकीम। तशरीफ़ लाते हैं हसन। तिलावत के लिए तशरीफ़ लाते हैं हसन। हमज़ा अब्दुल हकीम पढ़ चुके हैं, पहले पढ़ चुके हैं। दौरान तिलावत तशरीफ़ लाए सर मोहम्मद इसरार साहिब कलर खार से आप आए। हसन लॉजिस्टिक्स सोल्यूशन कंपनी से आपको अहलन व सहलन मरहबा कहते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض
ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار وما للظالمين من أنصار صدق الله العظيم बारकल्लाहु फीकुम। सिर्फ एक शरीक के मुकाबला जो फाइनल में पहुँचे वो रह चुके हैं। तशरीफ़ लाते हैं मोहम्मद एहतिशाम। आखिरी शरीक के मुकाबला मोहम्मद एहतिशाम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين صدق الله العظيم बारकल्लाहु फ़ीकुम। अहबाब गिरामी, मुकाबले का सिलसिला इख्तिताम को पहुँचा। जितने भी तलबा कराम आए सब ने तिलावतें की। आखिरी राउंड वाले भी तो अव्वल कोशिश तो यही है कि प्रोग्राम को जितना हो सके मुख्तसर किया जाए। जब तक नताइज आपके सामने लाए जाएं, इससे कबल मैं अपने बड़े ही मुअज़्ज़ज़ मेहमान जुमरा सिटी से तशरीफ़ लाए कारी मोहम्मद फ़ारूक साहिब, उनकी खिदमत में गुजारिश करूँगा कि आप माइक पर तशरीफ़ लाएँ और तिलावत कुरान मजीद से अहबाब के दिलों को मुनव्वर फरमाएँ। मोहतरमुल मकाम कारी मोहम्मद उमर फ़ारूक साहिब। अहबाब बड़ी दिल जमी से बैठिए, कोई तालिब इल्म उठे ना, हमतन गोश होके तिलावत